عليكم البنات. اليوم غادي نقدم لكم واحد وصفه ديال واحد الكيكه تتجي رائعه جدا وتتجي شيشه ورطبه وبنينه بزاف. المكون الرئيسي اللي كاين في هذه الكيكه هو خيزو اولا الجزر. الوغ نعطيكم المقادير، والمقادير غادي تلقاوهم في صندوق الوصف ان شاء الله. الوغ هذه الكيكه هذه غادي نحتاج 3 البيضات. 3 البيضات من الاحسن يكونوا مجبودين على اتساع باش دغيا يطلعوا لينا. غادي نحتاج 200 غرام ديال خيزو محكوك، خيزو محكوك رقيق في الحكاكه الرقيقه. غادي نحتاج 150 غرام ديال السنيده. غادي نحتاج 150 غرام ديال الزيت الروميه. الكركاع تيتواتى بزاف مع الخيزو، وغادي نحتاج 50 غرام. الا عندكم ديروه احسن ديروه، ما عندكمش صافي يمكن تكتفيو غير بخيزو، ولكن الا درتوه تيعطي واحد البنه رائعه جدا. غادي نحتاج الدقيق 250 غرام ديال الدقيق، وجوج خمارات ديال الحلوى. القرفه قياس معلقه صغيره. شويه ديال الخل وقبيصه ديال الملحه. نبداو على بركه الله. 3 البيضات غادي نضيف عليهم سنيده وقبيصه الملحه، ماشي بزاف غير باش يطلع لينا البيض دغيا، ونطربوهم. انا الطراب اللي عندي خسر ليا، غادي نكتفيه بهذا. ما عندكمش كاع الطراب ما كاينش مشكل، يمكن ديروه في الخلاط الكهربائي. دونك نبداو على بركه الله. نطربوهم حتى يولي اللون ديالو بيض، اللون ديال هذا البيض مع ديال هذا البيض مع السنيده بيض، ويولي شويه دقيق. انا نوريكم من تنبقى تنطرب فيه حتى تيولي بحال هكا بيض وشويه ثقيل. هانتوما دروكا شنو غادي ندير؟ غادي نبقى تنضيف الزيت شويه بشويه وتنطرب في نفس الوقت. من بعد البنات مني ولا عندي الخليط بحال هكا متجانس وبيض وثقيل شويه، غادي نضيف ليه خيزو اللي حكيت وندير غير بهاد لا سباتول هادي نحرك. عاد ديك الساعه ندير طراب باش ما تجينيش القضيه شويه باش ما تجينيش القضيه صعيبه. دونك بقيت نضيف شويه بشويه باش نغلب انا على هاد الشيء وماشي هو اللي يغلب عليا. دونك تنحرك غير بشويه. نحاول ندمج كل شيء. من بعد تنضيف الكركاع اللي هرمشتو شي شويه في الطحانه، ولا يمكن ندكوه غير باش ما يجيش كبير بزاف، حتى هو تنضيفو شويه بشويه. فوالا دونك تنحصل على هذا الخليط اللي بحال هكا. عاد دروكا غادي نضيف شويه بشويه دقيق نخلطو بايديا. عاد ديك الساعه ندير الطراب ان شاء الله. من بعد البنات كما قلت لكم غادي نضيف الطحين
والطحين ديجا انا ضفت عليه الخماره تاع الحلوه. غادي نحركهم وغادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال القرفه اختياريه، ولكن تتجي بنينه بزاف على الخليط نيت ديال الدقيق. نحرك الكل ونبقى تنضيف شويه بشويه وانا تنحرك. من بعد البنات مني خلطت العناصر مزيان باش ما يغلبوش عليا، غادي نطرب ليه شي شويه بالطراب، ومن بعد غادي نحطو في لاطه ان شاء الله. الوغ بالنسبه للمول اللي غادي ندير فيه هاد الكيكه هادي، هاد الحلوه، هو هذا اللي داير، وضروري خصو يكون تيتحل وتيتسد. الوغ انا هنايا في الجوانب درت الدقيق والزبده ودرت عليها الدقيق ودخلتها الثلاجه. الوغ كما قلت لكم فرشت ليه هاد البابي كويسون باش يسهل عليا التحيات ديالو، ومن بعد تنسدو وتنقبو الكيكه هنايا. من بعد راه ملي غادي نكبو نسالي راه غادي نقطع هاد الجوانب هادو. وانتم تختاروا الحجم ديال المول اللي بغيتو. هذا هو الكيك ديالي بعد ما حطيته في المول. دروكا غادي ندخلو على في الفران على درجه حراره 180 درجه حتى يبدا تيتحمر، ومنين نخشي فيه الموس يخرج الموس ناشف. دونك غنحط الفران، غنحط الكيكه ديالي في الفران ونرجع لكم باش نشوفوا كيفاش نحضروا الكريمه. هذا هو الكيك ديالي من بعد ما خرجته من الفران وخليته حتى يبرد على خاطرو، عاد حيدته من لاطه تيجي رطب بزاف وزوين. دونك غادي نقسمو على جوج باش ندير في الوسط ديالو الكريمه، ونوريكم هاد التقنيه هذه باش تقسموا فاسيلمون على جوج يجيكم متساوي. اول حاجه تنشدو موس ديال الخبز اللي تيكونوا فيه سنينات، تنقطع غير الجناب بحال هكا. بيان سور خصو يكون برد مزيان، لا ما ندخل الموس لداخل، غير الجناب بحال هكا. فوالا. ومن بعد تنجيب خيط كيف ما كان هذا الخيط، انا هذا الخيط هذا نيت باش نخيط، تندخلو
ماشي بلاصه من هنا، ديك الفتيحات اللي درنا، وبكل سهوله تبقى خدامه بحال هكا حتى تنعاود نجبد الخيط. والكيك ديالي غادي يكون تقسم بكل تساوي. فوالا، باقي شي شويه سخون من الداخل، داكشي ما غاديش ندير فيه الكريمه دروكا حتى واحد شويه يبرد مزيان، عاد ديك الساعه نديرها. دروكا البنات غادي ندوزو لتحضير لا كريم اللي غادي نرافقو بها وغادي نعمرو بها هاد الكيكه اللي قادينا. بالنسبه للكريم تتبقى اختياريه، كل واحد تيدير هذاك الشيء اللي بغا وهذاك الشيء اللي عنده في الدار. يمكن تكتفيو غير بلا كريم باتيسير، يمكن تكتفيو انكم ديروا السيرو لهذيك الحلوه باش تشرب وتجي رطبه. الاقتراح اللي غادي نعطيكم انا اليوم هو اون كريم اللي تتجي زوينه بزاف، تتجي تترطب لينا اكثر الحلوه ديالنا. الوغ هنا عندي لا كريم باتيسير اللي سبق لي وحضرت درتها في الثلاجه حتى بردات مزيان. كلشي ما درت لكمش الوصفه ديال لا كريم باتيسير في هذا الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل، وقلت بانه راه كلشي تعرف في قاد لا كريم باتيسير. عندي هنايا القشده الطريه ديال سونترال، زوينه الصراحه وتجي خاتره وعاقده. عندي هنايا لو ماسكاربون، هذا فروماج، ممكن ديروا نتوما فروماج اخر، ممكن ديروا تستغناو على هذا الشيء كامل، ديروا شي كريم اخرى بالاختيار ديالكم. وعندي شويه ديال سكر سنيده، واحد 50 غرام تقريبا. الوغ بالنسبه لي كونتيتي تيبقاو على حسب الاختيار، وانا تنفضل ان هذا الماسكاربون يكون هو اللي غالب شي شويه على وديت انه هو اللي غادي يتقل لينا هذيك لا كريم. نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبدا بها هو غادي نخلط هذا الماسكاربون مع هاد لا كريم، هاد القشده الطريه لا كريم فريش مع 50 غرام ديال السنيده، نخلطهم مزيان حتى يوليو عاقدين. درت هذا الميزان هذا باش نحسب السكر السنيده. البنات بالنسبه للماسكاربون الا لقيتو فيه هذا الماء هذا شي شويه، نتمنى يكون تيبان لكم. الا لقيتو فيه هذا الماء غير حيدوه باش دغيا طلع لينا لا كريم. الوغ البنات سنبقى تنضربوا في هاد الخليط هذا حتى تولي عاقد بحال هكا. سمحوا لي ضربت الكاميرا. دونك الا كان عندكم هاد الماسكاربون
ولا كريم لا كريم فريش بلوتو باردين، دغيا تيطلعوا. وسورتو هذيك ديال سونطرال لا كريم فريش ديال سونطرال فريمون زوينه ودغيا تطلع. اشنو غادي ندير دروكا؟ غادي نشد هاد لا كريم باتيسير نبقى نزيدهم عليهم شويه بشويه حتى يتقاد ليا كلشي، تندمج كلشي ونرجع لكم ان شاء الله. الوغ من بعد ما قادت عندي لا كريم بحال هكا، شوف كتجي نقربها لكم، تتجي بحال هكا. ملي غادي تبرد غتولي عاقده اكثر من هكا. اشنو غادي ندير باش نسهل عليا الاموريه؟ غادي نحطها في هاد لا بوشادوي، ندير انا هادو اللي جوتابل، ومن بعد غادي نعمر الكيكه ديالي. ولكن هذاك الشيء ديال لا ديكوراسيون غادي نخليه حتى تبرد ليا مزيان هاد لا كريم، وحتى لاخر لحظه ديك الساعه غادي نديكوري. تنجيب الحلوه ديالي والنص الاولاني غادي نعمرو من هنا، وبغيتو تزيدوا الكركاع من فوق وزيدوا. انا صافي غادي نكتفي بالكركاع اللي درت قبل. الوغ ضروري قبل ما تعمروا لا بوشادو ديالكم جو ميكسكوز تلويوها من هنا عاد ديك الساعه عمروها باش ما يزلكمش الخليط. الوغ قبل ما نسالي لا ديكوراسيون غندخل الحلوه ديالي تبرد هو الاول حتى شويه، عاد ديك الساعه باش تجمد شي شويه هاد لا كريم هادي. وبما بردات ليا نيت لا كريم اللي غادي ندير في بوشادوي ديالي، عاد ديك الساعه نكمل لا ديكوراسيون ان شاء الله. خليكم معايا. سمحوا لي البنات سحبني واش تنصور ملي درت هاد لاكوش ديال لا كريم، ولكن كان ديك الساعه التليفون ما تيصورش. الوغ شنو درت؟ بما جمدات لي واحد 5 مينوت هكاك، جمدات لي شي شويه لا كريم اللي وسط الحلوه وهاد لا كريم هادي. شنو درت؟ سرحت واحد شويه من هاد لا كريم هادي، سرحتها على هاد الحلوه هادي وسرحتها هي بالمعلقه عادي. واخا يبان لكم الشكل ديالها بحال هكا، راه باقي بينا نكملوا التزيين ديالها. بالنسبه للزين البنات تيبقى اختياري جدا. ممكن ديروا هاد لي زاموند افيلي من الجناب هكا، يمكن ديروا الشكلاط بيض محكوك ولا كحل ولا بحال هادو، حتى هما تيجيو زوينين. داكوغ يمكن تختاروا ديروا اللي بغيتو. الوغ البنات من بعد ما جبدت ليا لا كريم مزيان، عاود سرحتها شي شويه بلا سباتول، غير قاديتها. بيان سور راه لا ديكوراسيون تبقى شي حاجه اللي اختياريه، كل واحد تيدير هذاك الشيء اللي بغا. الوغ انا شنو تندير؟ تنحاول انني نقسمها غير هكا بالظهر ديال الموس، طريفات بحال هكا تتجي زوينه في المنظر، باش نبقى نزوق كل طرف بوحديتو، باش حتى الا بغينا نجيو نقسموها يجينا القسيم ساهل. فوالا بحال هكا. دونك البنات هذا هو الكاطو ديالنا، تيجي زوين في المنظر وحتى في المذاق. دونك بالنسبه لا ديكوراسيون
كما قلت لكم قسمتها باش تجي داكشي متساوي، ماشي كاع دخلت الموس. ودرت هنايا بالبوشادو درت نقيطات هكا ديال لا كريم، وفوقهم الكركاع زعما ان غابيل ديال هذاك الشيء اللي كاين وسط الكيك.